غرقنا يا ابو يوسف، غرقنا. لا اله الا الله. دقيقة باقي انكشاف. هذه الديوانية كلها سرداب، كلها غرق. ذو الربع هذه السيارات غرقانة. أنا أصور من هناك ذو الربع واقفين. أنا أصور لكم قاعد أمشي. اي والله. لحظة لحظة خليني أصور. هذه السيارات غرقانة. هذا الشارع كله غرقان. شوفوا يا جماعة، هذا تحت جسر، تحت الجسر مال الغزالي. شوفوا يا جماعة، هذا تحت جسر الغزالي. هذا الريال وقفت على السيارة، قال الحمد لله الشباب طلعوه، الحمد لله. هذه سيارة التريلر الشارع. الحمد لله والحمد لله والحمد لله الحمد لله. تنقلب السيارة وعدنا فوق. جاي مطروش انت، قاعدين نشاور لك يا هو جاي مطروش ماشي على الساعة. غرقة اكثر. طالع صور احمد صور. الشواف الصناعية حاليا، هذا الميلن بحر. هذا مسكين راح التاكسي غرقان، شايفين ماكو. هذه الشارع جاية مع السيل، ما شاء الله تبارك الله مع المطر. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه شوية صناعية غرقانة. راح كم دقيقة نمشي. تبارك الرحمن. هذا يقول لك شوية صناعية، شوارعها بتصير ربيع. فقع ما يندرى بس ربيع. ساكن عمان رايحين دواماتهم، بس ما تسوي ذاك الدوام فاتح. الحمد لله على السلامة.
هناك بعد موترين. وقفت وهنا موتر وهنا موتر وهنا موتر. يلا تستر. ونواصل الماي. لا تسبح نقلز ما تبين. شوفوا الإشارة شلون غرقانة. شوفوا إشارة الباركتير شلون غرقانة.